Donc d'abord غادي ندوز une autre partie ديال لو كور اللي هي لا بريدومينانس واللي هي تاهي elle est très importante. نورمالمون كيسولو عليها في الوطني في الجهات ديال من مورا الدوزاج كيسولوك على شنو لي بريدومينون ابارتير دو هاد لو فوليوم مثلا واش لا باز ولا لاسيد كنستعملوا فيها هاد لا ريلاسيون اللي هي pH égale pKa plus log ديال لا باز la concentration de la base sur la concentration de l'acide. ولكن هاد لا ريلاسيون منين جات وشنو كيفاش كنديروا باش نعرفوا لا بريدومينانس من هنا يبقى تو سامبلومون كنديروا انا غنوريكم كيفاش غنديروا ان اكزامبل مي تو سامبلومون كنكومباريو هاد الكوسيون هذا حيت الا ديتو هادي لهنا تعطيك لوغ ديال لا كونسنطراسيون ديال لا باز على لاسيد كيساوي بي اش موان بي كا الى هذا لوغاريتم ديسيمال يعني دو باز 10 الى دخلتو الى حيدتو لوغاريتم غيخرج لكم هنا 10 على بيسونس بي اش موان بي كا يعني 10 على بيسونس بي اش موان بي كا كتحسبوه الى عطاوكم اون فالور كبيره يعني مثلا اون فالور تكون كبر من واحد الى عطاكم اون فالور كبر من واحد سيتادير كو لا كونسنطراسيون دو لا باز راها كبر من لا كونسنطراسيون دو لاسيد دونك سي لا باز كي دومين باغ كونطخ الى عطاتكم اون فالور انفيريور غادي يخرج لكم بان سي لاسيد كي دومين حيت لا باز غتكون لا كونسنطراسيون ديالها اقل من لاسيد يعني لوجيكمون سي لاسيد كي دومين. Donc on compare tout simplement les concentrations de la base ou l'acide. لكن كاينين des profs اللي كيبغيوك démontrer لهم هاد لا فورمول قبل ما تكتبها غنوريكم دابا لا ديمونستراسيون. لا ديمونستراسيون كيفاش جات غنطلقوا من الكا tout simplement. الكا حنا عارفين سي لا كونسنطراسيون دو لا باز فوا H3+ sur AH. قلنا بان الكا ما كنديوهاش في ليكواسيون دو لا رياكسيون كنشوفوا غير شنو هو لا باز في داك لا رياكسيون ديالنا فين هو لاسيد وكنضربوا لا كونسنطراسيون ديال لا باز فوا H3+ وكنقسموا على لا كونسنطراسيون دو لاسيد. الا دخلنا اللوغ على هاد المعادله هذه الا دخلنا اللوغ هنا ودخلنا اللوغ هنا حنا عارفين ديال اللوغ ديال شي حاجه فوا شي حاجه هو اللوغ ديال ا مثلا لوغ ديال ا فوا بي هو اللوغ ديال ا بلس لوغ ديال بي هادشي اللي درنا هنا لوغ ديال كا هو اللوغ ديال H3+ بلس لوغ ديال ا موان على ا اش هنا راه غير انا فراغمونطي H3+ حطيناها في جهه وهذا حطيناهم في جهه غيان دو ماجيك. هادو سي دي ريلاسيون دو مات درنا هادشي في المات لوغ ديال ا فوا بي هو لوغ ديال ا بلس لوغ ديال بي. من هنا لهنا كيفاش دزنا غندوزو هادي لهنا وهادي لهنا نديرو ليهم البلايص غتخرج لك انا موان لوغ ديال H3+ يساوي موان لوغ ديال كا بلس لوغ ديال هذاك لو رابور ديال لا باز على لاسيد. هادشي ما درناهش اعتباطيا ما درناش موان لوغ ديال H3+ فور ا ريزون اللي ما بيناش درنا باسكو هادي كتساوي البي اش وهادي كتساوي البي كا دونك البي اش كيساوي البي كا بلس لوغ ديال لو رابور. هادشي كيعطينا 3 كا بون من غير لو فيت ديال هادشي اللي وريتكم في الورقه الاخرى ديال غادي فوزالي كومباري ما بين لا بروبورسيون ديال هذا لا كونسنطراسيون ديال هذا ولا كونسنطراسيون ديال هذا غدوزو بي اش مع بي كا غادي فو كومباري الا خرجت لكم كبر من واحد سيتادير هذا دومينون على هذا خرج لكم صغر من واحد سيتادير هذا دومينون على هذا نو الا تو سامبلومون كومبارون لو بي اش و البي كا راه اون فا ديدير كو لاسيد il prédomine pH كبر من pK c'est-à-dire que la base prédomine pH égale pK il n'y a pas de prédominance وهادي غنستعملوها في الدياغرام ديال البريدومينانس اللي غنوريكم دابا اللي هو هاد لو بتي دياغرام هذا واللي عاود رسمته في الورقه الاخرى. شنو بغيت نعني هنا الا في الامتحان درتي غتعتبر ان البي كا كيساوي 7 غتقولي الا كان بي اش صغر من 7 يعني لاسيد هو اللي كيبريدوميني يعني مثلا كان عندك 4.2 بي اش لاسيد بريدومين بي اش كبر من بي كا بي اش كبر من 7 هادشي غير باش تفهم بي اش مثلا كبر من 7 مثلا عندك 8 c'est-à-dire que la base prédomine pH égale pK c'est le cas ديال 7 كيكون neutre il y a pas de prédominance. هذا هو لو دياغرام اللي دويت عليه ولكن قبل ما ندوز لو دياغرام je voulais bien vous montrer un exemple على هاد لا فورمول يلاه شفناها ديال لا بريدومينانس. قالك مثلا on a une solution aqueuse qui contient le couple NH4 plus NH3 عندك البي كا ديالو هو 9.2 والبي اش هو 10.5 نرى ديجا غيبان لك بان سي لا باز كي بريدومين حيت البي اش كبر من 7 ولكن الا قالك بينها ليا استعمال هاد لا فورمول غير باش نبينوا لوتيليتي ديال هاد لا فورمول نورمالمون كنستعملوها في الدوزاج كتساوي بي كا بلس لوغ ديال لا باز على لاسيد فين هي لا باز هنا لا باز هي NH3 على لاسيد اللي هو NH4 بلس غنخرجوا هادي log ديال NH3 على NH4 plus la concentration égale pH moins pK. إلا حيدنا log de base 10 هي
la concentration de NH3 et la concentration de NH4+, هتعطيك 10 à la puissance pH moins pKa. هنعوضو هيا عطاتك 10 à la puissance 1,3 مش 1,3 إلا مثلا ما بانش ليك راه 10 à la puissance 1,3 راه لارجومون كبر من واحد يعني راه هذا غيكون كبر من هذا إلا درتي الجداء هذا الجداء الوسطين يساويه NH3 غتخرج ليك لا كونسونطراسيون ديال NH3 égale 10 à la puissance 1,3 fois la concentration ديال NH4+. يعني لا كونسونطراسيون ديال هذا كبر من لا كونسونطراسيون ديال هذا. Du coup NH3 domine ou NH3 c'est quoi? C'est la base. Donc c'est la base qui domine. Ou هادشي on pouvait bien le déduire من le pH اللي هو 10,5 mais c'est juste pour montrer l'utilité de la formule qu'on va utiliser plutôt dans le dosage et qui a une utilité particulière في الدوزاج ملي كيعطيوك داك لا courbe وغنشرحوا هادشي كامل الدوزاج c'est vraiment facile وغتفهموه مزيان. بالنسبه للشرح ديال لو دياغرام دو دومينانس الدياغرام دو دومينانس واحد لو دياغرام كيعطيك ليفولوشن ديال لو بي اش par rapport en fonction du pourcentage de l'acide ou de la base. D'abord, logiquement, à la date t égale à 0, mais il le pH qui s'établit 0. شنو هي l'espèce اللي غتكون dominante? Bien sûr, c'est le cas ما كاينش شي solution اللي فيها 100% acide. هنا غير هذا le cas idéal غير pour montrer la chose في le graphique. إلا كان pH égal à 0 يكون عندنا 100% acide هو هذا كتسمى هذاك ومن بعد كتسمى هذا وكتنقص مع غادي البي كيتزاد مع لا كونتيتي ديال البورسونتاج ديال لاسيد كينقص. هذا سي كوا على دات تي ايغال 0 اللي قلنا كيكون 100% اسيد يعني 0% باز ما كاينش الحس ديال لا باز يعني لا باز كتكون غادا مع البي كيتزاد مع لا باز كتزاد يعني دابا هذا شنو هو هاد لا كورب هذه ديال لاسيد وهاد لا كورب هذه ديال لا باز. شنو هي لا فالور اللي كيتساويو فيها هي هاد نقطه التقاطع هذه اش كنسميوها هذه كتسمى هذه كتسمى en quelque sorte كتسمى ليكيفالونس ولكن ما بغيتكمش ديروا اون كونفوزيون ما بين ليكيفالونس اللي كاينه في الدوزاج وهذه سي لو كان اللي ما كتكونش اون بريدومينانس يعني كاين نفس البورسونتاج ديال لا باز نفس البورسونتاج ديال لاسيد وهنا كتكون عندكم 50%. هاد لا فالور هادي باش elle est importante حيت حنا on vient de dire que ملي كتكون pH كتساوي pKa il n'y a pas de prédominance وكتكون pH كتساوي pKa يعني هاد لا فالور هادي واخا ديال pH غتكون هي نفسها pKa يعني vous pouvez savoir le pKa من هاد لا كورب هي النقطه ديال التقاطع ديال لي دو كورب d'évolution de la quantité de pourcentage d'acide ou le pourcentage ديال la base. هاد لي فورمول دو بورسونتاج حتى هما اش سون امبورطونط كيتعطاو جينيرالمون سيونس مات ولكن ماشي مشكل انكم تعرفوهم وكاو يعطيوهم يعني هادو ساهلين يعني بورسونتاج ديال لاسيد كيساوي لا كونسونطراسيون ديال لاسيد على لا سوم ديال لاسيد او لا باز فوا 100 بورسونتاج ديال لا باز هو لا كونسونطراسيون ديال لا باز على لا سوم ديال لاسيد لا كونسونطراسيون ديال لاسيد ولا باز يعني هنا في المقام كتبقى نفس الحاجه الفوق كنديروا داك ليسبيس اللي حنا باغيين نحسبوا البورسونتاج ديالها وكنضربوا في 100 وكيخرج لنا البورسونتاج يعني سي فريمون فاسيل ا ابليكي. دونك ان شاء الله جو vais vous faire un exercice اللي فيه حتى هاد لو diagramme دو بريدومينانس وغنوريكم كيفاش تعاملوا معاه en vrai.